نمدن باش هذي شهل ثمنات باش هذي سعى لفغي هذه لي امشي داخل امشي هذه لي جاج ستمازيغ داخل امشي هذه لي برا ماشي استعرق ثيكلي وهذه يغال هذه الدارث ذي الملائكه برا ذي الشيطان اسكو سعام ثيكثي ممشي نسيكي اسحلفو ثلاوذة اسحزر فيلينغ سنسيشن الاحساس خاطرش ما الا ولاش نثاقي اطاس المعلومات تسنتد سقم الزوغ غير والن غروم الزوغ انا كيف فهمت نبغى ثغاوسه تيلي سو شهال with love. ايه يعطيك الصحه. الحاجه هي كي ولاش شاد قاعد ديس il pourra peut-être suivre ماذا قلنا تفات سوغروديس كوني تورا سي بوكو بلوس لا كونسونطراسيون سي لي زونفون نخدم اتصيد سن تروح مي غربازن مازال يغرفازن ويذ التدرس باسكو يقعد لنا غير كل تروحون دغارنا نسعى اون سال بوليفالونت كتل ما التدرس اريني تروحون صافي نخدم يتسن نقدش دي قردان ونا دوموندي بليزيور فوا ادروح للشياخ النيه ادروح لي ديريكتريس النيه ادقدش نيذنا خمينا انو غالا ما البوين ديبار ولاش لو فيلينغ النيه ولاش اون اوري مي كو ميم الشياخ نخدم من يذنا أغد فك نفوذ نروحوا لاكل نخدم يدسن لا انت لي زابريميدي لو ماردي ابريميدي نغا جودي ابريميدي نغا نزمان نخدم سامدي نستحفظ مخيرا خدمن مين كوني بيسك نسعى لا سال بوليفالونتا كي قرداني تروحوا ندغرنا صافي اون تروح راه لاكل يعني تروحوا ندغرنا اون ترافاي افيك او هكذا صح والله العظيم راه خدمن ايناس كان مي ماذا مي تبوزي نغد لا كيستيون قالت اون ا نيتوايي شو غادوغال شو غادي دوغال باسكو لي زادولت توفير دم كان il était sale يوغال بروبر شو غادي يدرس اي لاق لا بيرسيفيرونس باسكو ما ولا كي دنيا وين يعوج التجره ما دي مغور ما تعوجوا تقع الضره ما دفدو كان كنيه تبغور تعوج قاعدنا قيم ولاش شاسي خدم تجفض سو مرارنا سو عكوز تتكال سو عكوز الحاجه مي ما تزفرتك ثمزي اسفكضي بال فورم اك الصفرح ولا ما كسيقان ما يكش مسيط جاكني لاق ما يفك الهواء ثقيمه المشرق كل ماذا قال لا سي تناب فرويتي ديفك دو بو فروي يلها يقرس مسا ذهبيه الولايه انتزي وزو يعني النجم النيني ماشي ذي الولايه يزدقن وطلب غاد ترغ السماح وذا السورفه تربع تنتيزي وزو نكيني تقولي ويعني ذي هذا ذي لي غدي لافالي دو سوما مي تغاضي الحال اطاس يعني زيك ثلا العزلت ثلا تجموث النجم نتسلى باللي ثغيوان تاياكي ثويلو تروفي انظف بلديه لو فيلاج لو بلي بروبر يعني غير ذي سونتر فيل برك عندي سميس ثغيوان تيوين اقذيح ثغيوان تيزدقن ذي تيزي وزو اسكو كنوي السلامه ما تيلي مكان فوالا سعد الحقيم الدنيض لو كونستا إلي الارمون لا ولايه تيزي وزو عادي عندك يهوى الي سذرير صوب صزاغار الحوق لا فيل سومس لو كونستا ثاني فان وتسمخي ولا شويه مخالفنا في الشغل كيا سقيمد كدنيض ميلان ساعه ميلان ايميسورا كتيزي وزو ينول فاد لو فيلاج لو بلو بروبر اسميس سدارتك بوين رازاس كواساكيا ازمورو مريم اي والله فوالا زمورو مريم تدارتي كشف حنا طاس خمن عسفنا طاس صحاب تدارتني غاكين بودون ils ont arraché le premier prix خاطر سوره لا اون كونكورونس اسبي ديفزا لو كونكور كي سيتي نوفو ولاش مليح لا كونكورونس مي سوره اطاس توزرين كين مزيزل تاكيا جوستومون لو بوت السيرم اك توزرين هذا ويت لو برياكيا هذا املكوني عميض باب الكوني تدارتنا نفغا لو كان يبوس elle va participer le concours à
معناه ماشي الا كنلحو سلاقل خاطر نفزو سيكلي سوادا كي لا نوض ساون il vaut mieux ان نخمل حاجه durable. Ça veut dire un projet. Comment واش كني كي تسمى نسكي ان شاء الله قال الكونكور ان شاء الله pourquoi pas on va arracher aussi le prix ياكيا خاطر ما الا نبوض نحفظ سني غواردنا on leur a inculqué la culture aguianaise, l'environnement. نخمس هاث كدني سورة قلنا كل صغارنتين اللي كوني غاس نخمم ليدوكاسيون انفيرونمونتال هاد نسكاري غواردان راهي ريسبكتين ساوناط و ميم طون سي لا وين نغ لي فوايي نغ هذه السنين السيس ديال لونتوراج نسن وكي سا فا فونير سي ان ريزولتا سي ان ايفان ادياس وحدس مي لو ترافاي كسورا ثوري قيمه نغوال مسا فازيا قار واحد 5 فوا عاود وال inculquer c'est pas éduquer c'est pas indulger c'est pas apprendre mais نبغى تيلي غرنا يعني ثاذ سانت نطمنات une culture d'environnement même التربيه على البيئه éducation relative à l'environnement ماشي éducation environnementale خاطر سي relative et il faut leur apprendre une culture كان غد اول ثقي امي apprendre ما بغينا كي دنيغ سي لي زونفون اثنت تسفرض على برا الفيلاج كاين لي فولونتاريا نخدم دي كلوب فير بور نسيز ونسملح باسكو يفو دير نكيت نحفظ مكان ناخذ من لاميناجمون كان اميناج مكان نزو مكان نقعد مكان نستشفح تايا تزواره لا مان دون لا بات فوالا افوس ذو ركثي ماشي ذا ركثي ماشي ذا ركثي ذا فراضن يتواضقرن يستزهمن ثم الدورث ثنميرث نوان إسنتين ثنميرث يمزدوغن يرقازن ذا الخلاف المقلع اي غير ثنميرث يرقازن ذا الخلاف قسهمن باللي ثم الدورث ماشي غير داخل مخام ذي ثدارث ذي أندين الذي من كل أمكان جارو جنة تمورث يلزم نقيم ذي الملائكة ماشي ذي الشياطين غير مثل إذن يتفاثن وسيرا مغار توفاث ساي 15 موسان ما يخص أحلاق ثنميرث